السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد مع قناه فكري ودبري مع نسمات هتكرري. عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده انا على البحر اول يوم في مطروح اهو زي ما قلت لكم. انا في النازله في العوام. بصوا كده احنا كده في البحر ولقينا واحد بيبيع سمك وجمبري على الشط حلو جدا وكابوريا. وهنا كده الجمبري، هاتي واحده كده، هات واحده. بصوا الجمبري عامل ازاي على البحر، جميل جدا. انا في نصيحتي محدش يجيب، لما ينزل يجيب من على البحر، محدش يجيب من محلات خالص على فكره. حلو جدا وحلو قوي وسعره حلو قوي على فكره. الراجل الطيب الكويس ده كده اداهولنا بسعر حلو قوي. هو الشاطئ ده اسمه ايه؟ احنا في شاطئ ايه؟ الليدو. هو بيقعد في شاطئ الليدو، بيمر في شاطئ الليدو. وخدنا منه الكابوريا ب70 بس طلعناها. اما اطلع فوق بقى ابقى اصورها لكم وانا بعمل الاكل. معاه كابوريا وريها لكم. معاه كابوريا؟ صح كده؟ اكيد انا هعمل معاكم الغدا ده بكره مش النهارده يعني، بس هعمل. بصوا الكابوريا، بصوا الكابوريا حلوه جدا. شايفين الكابوريا حلوه جدا. طب انا عايزه اكيد هعمل معاكم الاكل ده. انا عملته معاكم قبل كده على القناه كتير، بس هعمله معاكم تاني بقى واحنا في المصيف كده، وهكمل اليوم معاكم. حلو يا استاذ ايهاب. بصوا منظر البحر، شايفين؟ بصوا البحر عامل ازاي في مطروح. حلو جدا، اليوم حلو قوي، الجو حلو قوي قوي. بيلعبوا جودي. ليلي جاسر. بصوا الجو حلو جدا، يا ريت تدخلوا معايا في الجو الحلو ده. طبعا الدنيا زحمه موت، شهر 7 زحمه قوي يا جماعه قوي، والاسعار فيه غاليه شويه، بس هو بصراحه هو عز الصيف 7 و8 اصلا. بس برضك هنا على شاطئ الليدو ده الشمسيه و3 كراسي ب60 جنيه. انا شايفاها حلوه، مش سعرها مش عالي قوي يعني، ومفيش رسوم دخول. ده كده اول يوم ليا هنا، هكمل معاكم يوم كامل لحد بالليل واقول لكم احنا عملنا ايه في يومنا النهارده. بصوا كده طبعا اقول لكم الجمبري وهو بيجيبه، وانا طلعت بره على البحر وبعته له تاني. هو كان بيقشر الجمبري طريقه التقشير الاسكندراني، انا بقشره بس هو ليه تقشيره معينه غيرنا على فكره. على فكره برضك الطريقه دي حلوه وسهله على فكره، يعني ما تعملوش في العمايل خالص برضه. كده ما بتهميش الحاجه على فكره. ايه؟ ما بتهميش الحاجه. ما ننهيش الحاجه؟ ما بينهنوهاش. ما بينهيش. طب كويس، سامعين؟ اتعلموا عشان انا بتعلم زيكم على فكره. انت ليش تحبين؟ ان شاء الله خلاص خلصت. شغال شويه. طبعا طلعنا كده من البحر خلاص، احنا كده فوق في الشقه. بصوا الجو، الساعه دلوقتي 6:30. شايفين الجو عامل ازاي؟ كده وقت الغروب خلاص اهو. انا كده خلاص الشقه، شايفين البحر عامل ازاي؟ يا رب يكون واضح بس في الصور. الميه لونها حلو جدا والله، احلى من في الكاميرا بكتير. الوان الميه حلوه قوي. بصوا الجو عامل ازاي. والله اللي يحب فعلا يصيف مطروح فسح وبحر حلو جدا، يعني مش بحر بس ولا فسح بس، لا الاتنين حلوين بجد. فسح وبحر حلوه جدا بصراحه. احنا فوق خالص، ناس تحت خالص اهي. مش شايفين اصلا الناس. انا في الثامن. بصوا بقى كده القعده دي. احنا طبعا شلنا السفره من بره، جبناها من الصاله حطيناها في البلكونه عشان هنحضر الغدا دلوقتي. كنت عايزه اعمل الغدا معاكم بس احنا كنت مستعجله جدا، وكنت عامله لحمه بصل قبل ما انزل. يا دوبك دلوقتي هعمل حبه رز ابيض جنبها وسلطه، وهوريكم شكل الغدا بتاعي كمان. بصوا منظر السفره كده، والشمسيه دي عشان الصبح كده لو احنا قاعدين والشمس. دي منظر البرندة كله اهو، شايفينها. هخش بقى احضر الغدا بتاعي واوريهولكم. كده انا حضرت الغدا بتاعي. بصوا المنظر بقى كده، تتغدوا وعنكم للبحر. شايفين المنظر بتاع البحر اهو، واحنا محضرين الغدا بتاعنا اهو. احنا عاملين لحمه ببصل اهي، عاملين رز ابيض، سلطه وعيش. شايفين الجو عامل ازاي،
حلو جدا. هاتي هنيك، هاتي عم. معاك صوصاوي. اهو صح والله. تعالوا بقى كلوا معانا، هنكمل اليوم بتاعنا مع بعض. روحنا النهارده نمنا، وبعد ما اتغدينا كده نمنا وما قدرناش نقوم، فصحينا كده متاخرين، قلنا ننزل بقى والشروق بصوا طالع كده، الجو حلو جدا وجعانين كمان. هنروح ناكل عند سلطانه. بصوا الشروق حلو قوي قوي، يعني منظر جميل جدا شايفين. تعالوا دلوقتي هناكل عند سلطانه، اقول لكم هناكل ايه واصور لكم المنيو وتشوفوا الاسعار. بصوا كده احنا عند سلطانه، دي الاسعار بقى بتاعت البيتزا، ده المنيو بتاعهم. انا طالبه بيتزا شاورما لحمه، انا مجربه قبل كده كان طعمه حلو. هقول لكم بردك السنه دي طعمه ايه. ده الكريبات والسندوتشات. ده سلطانه، محل سلطانه، ده على الكورنيش على البحر في العوام. دي البيتزا الشاورما لحمه دي ب55 الصغيره، وطلبنا شاورما سندوتشات شاورما اهو. السندوتش ده ب20 بس مش حلوه، ده كلوا منها وما عجبتهمش يعني 6 من 10. البيتزا طبعا لسه هدوقها، مش عارفه هتبقى ظروفها ايه رخره، بس هقول لكم طعمها هيبقى عامل ازاي. البيتزا 55 الصغيره، دي شاورما لحمه، هقول لكم طعمها ايه دلوقتي. البيتزا 8 من 10 حلوه مش وحشه. ناكل بقى.